تقبلين تنظلمين مثل ما حاليا ماكو ظلم. النساء العراقيات ماكو ظلم. محروق قلبهن على ماكو ظلم. خلينا نقول بالعامية ظناهن؟ لا، اكو لا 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 ست، شنو 7 شنو الظلم؟ سنوات؟ 7 سنوات يحول ست منى الطفل من حضن امه اول ابتدائي يحول الى الاب وما يرجع لها، ما يرجع لها. تعرفين يعني شو وقت يرجع لها؟ يرجع لها عند سن البلوغ او الرشد، وهذا ما ذكروه بصورة تفصيلية. نعرف شنو زين هسه انت قلتي الحنفي، اذا انت شعلش مجعثره؟ هسه انت قلتي الحنفي. كنت اني عراقية اولا، لا لا لا، لكن اني اسمعي، اول شيء اسمعي، ماكو تعدي على حقوق المراة، لان لا اني انا لا شيعية ولا سنية، انا عراقية. جعفر اسمحي لي، المذهب الجعفري ما جاء من خلا، جاء من قرآن. انا سالت السؤال، لا تروحين على غير موضوع. لا خليني اكمل. انت ما انت جاوبي، لا لا انت جاوبي بصدق ست، انت دائما بكل لقاء الجواب ما تعرفين تجاوبي تروحين على غير موضوع. ليش انا صرت مثلك؟ لا ليش انا صرت مثلك؟ لا تتجاوزين رجاء. لا مو صرت انا تمثلين نقابة، انا امثل نقابة. انا سالت السؤال المفروض تجاوبين السؤال اللي سالت اياه، مو تروحين على غير موضوع تقولين لي تعيطين. انا ما تعيط.